السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنشتغل على بارت جديد برضه في سلسله الكونجكتوريا لسه شغالين فيها، وهي الاويل بان. طبعا اللي انت شايفها قدامك دي يعني دي صوره ليها على الحقيقه، واحنا هنرسم حاجه هي مشابهه ليها. تمام. طيب خلينا بقى نبدا على طول. طيب انا دلوقتي اختار التوب بلان مثلا سنتر ريكتانجل كده، عندي دايمنشن هنا الدايمنشن اراوند 508، ودي هتبقى 330.2. بعد كده features extrude thickness هيبقى في two direction. أول direction عندي وهو يكون around 25.4. اوكي، وفي الدايركشن التاني هتبقى يعني حوالي 101.6، وهنعملها بوست درافت هيبقى حوالي كده 15 ديجري، وهتبقى تمام كده. ماشي، بعد كده هضغط اوكي. طيب تمام كده، هاجي بقى على الفيس ديت سكتش، واختار اللي هو السنتر بوينت ارك، وهاجي من هنا كده واقوم راسم كده ارك بالشكل ده مثلا، واقوم جايب بالسمارت دايمنشن، هدي الدايمنشن هنا هيكون 127. بعد كده اوكي، وبأمر نيو لاين هاجي من هنا كده اوصل دي بدي مثلا سمارت دايمنشن، الانجل هتكون around 20 degree، وبرضه هدي ادر سمارت دايمنشن من البوينت دي هتكون around 44.45%. وايه تاني؟ تمام كده، برضه نفس الكلام، بس انا ممكن ان انا اخلي البوينت دي مع البوينت دي ذات نفسها، الاتنين يبقوا horizontal لبعض، واقوم جايب امر نيو لاين اوصل اللاين ده كده، والانجل برضه هتبقى يا شباب 20 ديجري. تمام، الشكل اللي انت شايفه ده ممكن ادي ريليشن او كده خلاص الشكل بقى فولي ديفاين يعني، بس اللي هو زي التأكيد تانجنت. تمام كده، هي تانجنت اوريدي، بس انا بتأكد. ودي كونستنت مع مع البوينت دي، يعني الاتنين لو خليتهم فيرتيكال تمام بالظبط كده. ماشي، اختار بقى كات اكسترود كات، والاند كونديشن هتبقى through all both، وهضغط اوكي. تمام كده، بعد كده من فيتشرز اختار فيلت اللي انت هتديها dimension او radius 25.4. الايتمز تو فيلت الايدج ديت مثلا، الايدج ده شباب، وبرضو دي ممكن لو اخترنا كده مثلا، بس هنبقى محتاجين برضو نختار الايدجز ديت. ممكن لو اخترنا دي لا، تمام، اختار برضو الايدج دي بس كده. مظبوط ناقص دي. طيب بعد كده كمان اختار الايدج ديت مثلا، والايدجز ديت مظبوطة كده كلها. بعد كده هضغط هضغط اوكي. طيب بعد كده برضه اختار فيلت تاني 12.7 عشان اختار بقى الجزء ده. تمام كده اضغط اوكي. بعد كده ممكن اجي على الفيس ديت مثلا سكتش هنا، اختار سنتر بوينت ارك، هاجي من هنا كده عشان تحس ان تبقى كونسنت مع الاوريجين، وموصل دي وادي سمارت دايمنشن ما بين البوينت دي والبوينت دي اراوند 127.
بعد كده من فيتشرز بوز اكسترود، اقول له بيقول لك ريفرس دايركشن تو كلوز سكتش، لا مش كلوز سكتش، ده سكتش ده ايه اوبن. طيب بعد كده هعمل افعل الدايركشن التاني، وهنا في الدايركشن الاولاني هدي distance around 25.4 وهعمل merge result تمام، وهنا blind ماشي. واجي في الدايركشن التاني هدي distance هتكون around 12.7. لا انا هلغي الدايركشن التاني ونختار بقى السيم فيتشر نفسه. ثانية خليها on direction. تمام، احنا مش هنفعل الدايركشن الاولاني بس، هنعمل له ريفرس مش اكتر. بديستنس 25.4 زي ما اتفقنا. ميرج ريزلت مش عارف السيم فيتشر ماله، بس هو غالبا شغال كده ماشي. السيم فيتشر هيكون 12.7 وهنضغط بعد كده ايه اوكي. بقت بالشكل اللي انت شايفه ده. طب دلوقتي انا عايز اعمل برضو الجزء ده الناحية التانية، فانا ايه انسب حاجة ان انا ممكن اعمل ميرور من فيتشرز، اعمل ميرور فيس بلان، فانا هختار رايت بلان. وبعد كده هختار اخر حاجه انا عاملها اللي هو الاكسترود سين دوت. بعد كده هضغط اوكي. بعد كده هاجي على الفيس ديت نورمال تو اند سكتش، هاخد امر بوينت، هعمل بس بوينت هنا كده وبوينت بالشكل ده اللي هنا ده، وبالسمارت دايمنشن اد دايمنشن من البوينت دي للبوينت دي around 7.8 and smart dimension من هنا لهنا برضه هيكون 101 مثلا 0.6. طيب برضو هنعمل بوينت هنا، البوينت دي هنديها سمارت دايمنشن برضو من هنا الإدج دي 10.8 10.8 ومن هنا لهنا هتكون 50.33. تمام كده. بعد كده اروح على الامر اللينير سكتش باترن، اختار البوينت دي، هعمل ريفرس دايركشن، اختار 4 باترنز وهدي distance هتكون 101.6. بعد كده هضغط اوكي. بعد كده انا عايز اكرر البوينتس دي هنا، وعايز اكرر البوينت دي تبقى هنا، وفي نفس الوقت اعمل كل ده ريفرس الناحية التانية. طب ازاي؟ اختار بس سنتر لاين، اعمل سنتر لاين هنا كده and برضو سنتر لاين هنا. بعد كده هعمل ميرور انتيتيز، اختار البوينت و about center line. بعد كده هختار او اعمل select كده البوينت دي كده، وهعمل mirror entities about مين about اللاين ده. ثانية كده الغي ده كده mirror about اللاين ده بس. بعد كده اضغط اوكي. طيب كده تمام. اروح بقى على ال features reference geometry قصدي reference plan ال first plan ده الريفرنس بتاعي اللي هو الفيس، وهعمل flip offset and distance 127. تمام. طيب بعد كده اضغط اوكي. طيب بعد كده هنستخدم امر الهول ويزارد. الهول تايب هو الكونسنتريك او الكونتر بور، شغالين مثلا اشتغل خليه بالانش. ادي الانش هنشتغل بالانش تمام. والتايب هختار اللي هو الهكس سكرو. هكس سكرو السايز هيبقى 5/16 او تمام. الفيت نورمال عادي. بعد كده هدي دايمنشنز، هعمل شو كاستم سايزنج، وابدا بقى هكتب كل اللي هكتبه دلوقتي ده. اول حاجه في السايزنج هنخلي دي مثلا 1.5 انش، والجزء ده هيكون 4.63 انش. الديجري ماشي سيبها للاول زي ما هي كده. تمام كده خلاص.
بعد كده اروح على البوزيشنز، طبعا انا هرسم على الايه الفيس ديت، فانا هعمل اول نورمال 2 او اجي على الفيس دي، هرسم على البوينت اللي انا كنت عاملها بقى في الاول ديت وديت، بعد كده هضغط ايه اوكي، تبقى بالشكل قدامك دوت. طب معلش الهول ويزرد قفل، نفتحه تاني، هنعيد تاني معلش. احنا قلنا الهول تايب هنختار الكوانتر بول، شغالين بالانش، التايب الهكس سكروز، سايزنج 5/16، فيت نورمال اند اند كونديشن خليها اب تو نيكست اند شو كاستم سايزنج. هنا هتكون 1.5 وهنا هتكون اراوند 4.63%. بالنسبة بقى للبوزيشن، البوزيشن هيكون البلان اللي تحت اللي انا كنت عامل، اللي انا كنت لسه عامله. بعد كده هاجي على كل بوينت من دي، ثانية، بوزيشنز، ثانية. طيب تعالى نخلي مثلا البلان ده نورمال 2 كده ونعملها تاني ونشوف بوزيشنز البلان ده. بس كده تمام، كل بوينت بقى تيجي عندها كده وانتظرها، ديت ودي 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 كذلك دي برضو. بعد كده هضغط ايه اوكي، تمام بقت بالشكل اللي قدامك ده. طيب بعد كده اروح على امر درافت، يكون 5 degree، وهختار الفيس ديت، وبعد كده ابدا بقى ايه اختار ده وده، ده لا هختار ده بس، ده وده وده، بس كده تمام. بعد كده اضغط ايه اوكي. بعد كده اروح على فيلت 12.7 مظبوط، اختار بس واحدة من دي كده، و دول انت عايزهم كلهم ولا بس بالظبط كده. بعد كده هضغط ايه اوكي. بعد كده هاجي على امر شيل، هيكون سيكنس 12.7، اختار الفيس ديت وبعد كده اضغط ايه اوكي. طيب بعد كده هاجي على امر الفيلت وليكن 6.35%، وكل اللي عليا بس اختار الفيس ديت and الفيس ديت والفيس ديت وتمام كده. على كده اضغط ايه اوكي. اروح على امر فيلت تاني برضو 6.35، اختار الايدج دي ودول انت عايزهم كلهم، اختار دي تمام بس كده واضغط اوكي. بعد كده اروح تاني على فيلت برضو نفس الراديوس، اختار الايدج الصغيرة دي كده واختار اول واحدة، بعد كده اضغط ايه اوكي. طيب بعد كده اجي على الفيس دي يا شباب نورمال 2 سكتش، وهاجي من هنا كده واعمل الدايرة دي، الريليشن دي مع البوينت دي مثلا لما يكونوا فيرتيكال لبعض، ودي مع دي مثلا مع الإدج اللي جوه دي تانجنت، تانجنت. بعد كده اروح على فيتشرز اكسترود، شيل ده كده لغاية الآخر، بعد كده هضغط ايه
اوكي. بس اعمل بقى appearance يعني زي ما تحب، ميتال كروم ستيل. كده نكون خلصنا ان شاء الله بارت النهارده. اشوفكم فيديو جديد. كان معاكم باشمهندس عمر. السلام عليكم.